ربي يسلم هالديار. صحتين. هلا معقولة صبحي واخوه معروف يعملوا هيك؟ فلتوا من ايدي، ولولا قطن كنت فرجيتهم لهالفلاعيس شلون تكون المراجل، بقى عم يتقاووا اثنين على واحد. اخس اخس. الله يخليكم يا شباب، لا حدا يفتح السيرة ابدا. ابي ما متاكد بس شاكك شك، ونحن ما قدرنا نعرفهم. مزبوط معتز؟ إيه كانت الدنيا عتمة. لك صايب ابراهيم، انت شفت الحرامي اللي سرق ذهبات ابوك، ما قدرت تعرف اذا كان دحشري ولا لا؟ من عيونه بقدر اقول انه هو، حاكم تطليعات عيونه مثل الديب، كانوا عم يقدحوا قدح بالعتمة. اما اني متاكد 100% إيه ما بقدر اقول ايه. برهوم، ايش كان بدك ايانا نعمل لهم شي بدن مرتب محسوبك جاهز، مو بس انا وشباب الحارة، ما حدا منا بيقول لا. عم يقول لك ماله متاكد انه صبحي واخوه معروف هن اللي ضاربينه، شلون بدك تعمل لهم بدن؟ شو بنا بشير؟ خايف؟ انا؟ لا مالي خايف، شو مفكر حالك القبضاي الوحيد بيناتنا؟ لسه قاعد عم تتمنفق على الفاضي وتقد مراجل على الفاضي؟ انت قد هذا الحكي؟ صلوا على النبي يا شباب، شو بكم؟ نحن جايين طمع على ابراهيم مو جايين نتخانق. لك روق معتز، شو بلا بشير؟ عدوا شربوا شاي عدوا. بتعرفوا شباب، انا هلا تاكدت انه نحن ايد وحده باذن الله، وبشير ومعتز ما في خلاف بيناتهم. يلا لنشوف، بوسوا شوارب بعض وغسوا الشيطان. يلا. الله يلعن الشيطان، يلا. والله بي حلوة. الله يخزيك يا شيطان. عين عليكم يا شباب. وهلا عدوا احكوا لي، وين وصل ابو عادل حكواتي بقصة الامير حمزة؟ اسمع سيدي. هات لشوف شو صار بالامير حمزة، احكي لي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلين معلم. هات لشوف. شري معلم شري. الله يعطيك العافية يا رياض. الله يعافيك يا معلمي. لا القطعة نظيفة نظيفة. أنت معلم حق وحقيق، وإيديك بلتفوا بالحرير. سيخد من إيدي. شو هاي معلم؟ أنا ما صار لي كم يوم عم بشتغل هون. بعرف إنه ما صار لك كم يوم، بس أكيد أنت بحاجة لمصاري إلك ولأخواتك. مسيك. الله يديمك فوق راسنا يا معلم. بدنا همة شبابا، لازم نخلص اليوم. زبون جاي ياخذ كل الطلبية. يعطيكم العافية. الله يعافيك. الله يعافيك معلم. يا عمي يا فؤاد. هلا رياض صار المعلم ونحن شغيلة عنده. الحقيقة انه رياض معلم. لا سيدي ما معلم، ما شفت كيف لاحم بسكات مصبات القهوة مايلة؟ مايلة؟ والله ما انتبهت. ايه سيدي مايلة. هلا اذا كان ابوه احسن معلم بالكار خلص ما عاد تطلع القطعة من ايده غير ما في منها. ايه يا عمي سعيد، شلونك انت؟ شلون شغلك؟ الحمد لله عمي، الحمد لله عايشين. وصوص الحمام العاطلة هي لك عمي بدنا نبطلها ولا طول عمرك يا زبيبه؟ لا عمي بطلتها، الله وكيلك بطلتها. ذاتا هي السوسه ما لها اخرها، ما لها اخرها بنوب. ايوه هيك بدي اكلك عمي، الله يرضى عليك. بس في شوية الحمامات على سطيح، شو حتسوي فيهم هدول؟ عمي هدول 4 5 جواز لتسلاي، الله وكيلك. حتى سأل بوران، بساوي كاسة شاي بيطلع على الاسطوح، بتسلى معهم، بشربها بروح على شغلي. ايه الله يقويك لك عمي، الله يقويك. شلونك جدو سليم، شلونك؟ تمام. الله حيو والله التمام. عضلاتك اول ما عضلاتي، ورجيني عضلاتك اشوف. ولي شو هاد؟